طيب زي ما انتم شايفين هنا يس هنا نو وهنا جود باي. دي كل الحروف الابجديه ودي الارقام من 0 ل 9 وهنا مكان قشط ويجا. اتنين مننا هيحطوا اصابعهم على القشط وهيقعدوا يقولوا كم ويجا كم ويجا كم ويجا لغايه اما تيجي. وهنعرف ازاي انها جت؟ هنسالها اذا كانت جت هتتحرك لياس، لو ما جتش مش هتتحرك. هتتحرك ازاي يعني؟ اه صحيح، هتتحرك ازاي يعني؟ هتشوفوا بنفسكوا. طب يا ستي وبعدين؟ بعد ما ويجا تيجي نسالها عن اي حاجه احنا عايزينها، احنا نسال وهي تجاوب. وهتجاوب ازاي بقى؟ هتلاقي القشط بيتحرك على الحروف حرف بعد التاني لغايه اما يكون كلمه. يا سلام، سحر يعني. بطل قتامه بقى وتعالوا العبوا هتشوفوا. مين عايز يحط صوابعه معايا؟ انا. تعالي جنبي. انت مصدق الهبل ده؟ السحر موجود في القران؟ شعوذه مش سحر. اهي ويجا جت اهي. مين عايز يسالها بسرعه؟ انا عايز اسالها هتجوز امتى؟ طول عمرك ملهوفه على الجواز، يعني اتجوزوا خدوا ايه؟ يلا يا ويجا قول لنا مريم هتتجوز امتى؟ مش هتجوز؟ يا لهوي. ايه رايكم بقى ان انتوا اللي بتحركوا القشاط؟ طب تعالى انت يا فايلة حط صوابعك. بس خف صباعك عشان تسيبها تتحرك. قولي لنا يا ويجا ابراهيم هيتجوز امتى؟ بي اي تي ار اي واي اي ال بتفيل خيانة؟ يعني بنسألك يا ويجا ابراهيم هيتجوز امتى؟ اشواق دي بقى بتتكلم عربي. اشواق يعني انا مش فاهمه حاجه. هاني عنده حق، دي بتخرف. طب قولي لي يا ويجا مش هتجوز ليه؟ بين؟ ألم؟ مش فاهمة يا ويجا، طب فهمني أكتر. ألم تاني؟ يد النيلة. طب وأنا يا ويجا هيحصل لي إيه؟ فيرول؟ وداع؟ وداع إيه بس؟ الله يخرب بيتك يا ويجا. بس يا مريم ممكن تزعل. لا، ده جنان رسمي. كمان ويجا هتاخد على خاطرها؟ طب قولي لنا بقى ست ويجا انا هيحصل لي ايه؟ سي او ان كون نصب. انا بقى هبقى نصاب يا ويجا؟ الله زي بعض، نصب نصب. طب اوعي ايدك يا مريم كده، حط صباعي. وانا يا ويجا هيحصل لي ايه بقى؟ كيل؟ ايوه يعني قاتل ولا مقتول يعني؟ ايوه ويجا قاتل ولا مقتول؟ كيلر؟ يا جماعه بطلوا تخاريف وتعالوا نلعب استيميشن احسن. استنى بس يا هاني، قولي لي يا ويجا هقتل مين؟ قاتل تاني؟ امي ادهم بطل عبط. تعالى اتمشى شويه على البحر. استنى بس يا هاني، أنا هتمشى على البحر، تعالي يا سارة. لا سيب سارة لسه ما لعبتش. لا يا ستي، أنا ما بحبش اللعبة دي، هتمشى مع هاني. يلا حبيبتي. قولي لي يا ويجا، أنا هقتل مين؟ قتل تاني؟ مالناش حاجة تانية تقولي. طب قولي لي يا ويجا أنا هتألم إزاي؟ مش هتقدر تغمض عينيك.